علاش خاصو يخرج؟ ديما حنا نبقاو نحلموا، ديما حنا. علاش حنا ما يكونش عندنا منتخب قوي؟ رجال حنا، جيبونا ولاد البطوله، جيبونا ولاد البطوله. اش قاتلوا؟ جيبونا ولاد البطوله، شدونا بالرجاء ومن الوداد، ديما حنا. خويا، راه ماشي غير انت اللي كتسول هذا السؤال، راه حتى مرات هي كتسول. وطنيه، فين المحليين؟ فين اللعيبة محليين؟ فين ما كيبان هذا الكاس كيطرح هذا السؤال هذا، فين ما كيبان هذا الكاس كيطرح هذا السؤال. فين المحليين؟ فين اللعيبة محليين؟ مع ان التاريخ كيقول لنا ان البطولة الوحيدة اللي دينا، champion d'Afrique الوحيد اللي دينا في التاريخ ديالنا، ديناه بالمحليين. وفين ما كيجي كاس افريقيا كنلقاو راسنا باقي كنسولوا هذا السؤال هذا. فين المحليين؟ فين اللعيبة محليين؟ فات الحال على هذا السؤال هذا، فات عليه الحال. حنا كنا كنطرحوا هذا السؤال 6 شهور دابا، قبل عام، قبل 5 سنين كنا كنطرحوا هذا السؤال، ولكن نتوما كنتو غارقين في الرابع عالميا، 16 انتصار على التوالي. واخا ما كيهمش شكون ربحتوا ديك 16 انتصار على التوالي، بحرين فحرين، المهم 16 انتصار على التوالي، 16 انتصار على التوالي، وزائد راه ما لقاوش احسن من الركراكي كما قال هو. شوف، ديما كنقولها، ولا كان احسن مني باش يدي هاد la Coupe d'Afrique، انا نخلي ال poste ديالي. انا اللي كيهمني هي المغرب تربح، شفتي؟ انا اول supporter ديال المنتخب هو انا. ما غاديش تجبروا احسن مني باش ديو هاد la Coupe d'Afrique، بغيتو ولا ما بغيتوش، تقلقوا. وكما سمعتوا، هو راه غير supporter ديال المنتخب، فهمتي؟ راه ماشي entraîneur، راه غير supporter، فهمتي؟ راه سمعت انا في ال vestiaire، هو كان كاعي على راسو في مورا الماتش ديال المالي، كان كاعي على راسو بزاف وصفر على راسو. هادشي من الداخل، هادشي الاخبار من الداخل من ال vestiaire وصلتني، انه صفر على راسو في ال vestiaire وكع على راسو، حيت ما هو supporter entraîneur في نفس الوقت، بحال لاعب وحكميه. ما تصور حنا، عرفتي، باش يكاو عليك الزليجيه، عرف راسك راه في موقف جد جد خطير. حنا راه كاعيين شحال هادي من كاس العالم، من الاداء ديال كاس العالم. حنا كنا كاعين، حنا الشموره اللي كنريحوا في القهوة وكنتفرجوا وكنديروا التحليل، هذاك التحليل ديال الشموره مورا الماتش، كنا كاعين. ولكن دابا عشان الزليجيه كاعو لك، راك انت في عداد موتات. الا فت راه الارض صارت يا بابا، مشيتي فيها، مشيتي فيها وليد. غير شوف ما دير، غير شوف ما دير. حكيمي معاتش لعيبة بحال هكا، صعيب دي championnat بهاد l'effectif. ماشي حنا كندويو، حنا واعرين هاد l'effectif، لعابه haut niveau، خلاها حدراف haut niveau هاد اللعب، ولكن راه ما كاينش داك الحلم الافريقي. الحلم الافريقي راه ما عندهمش. دياز راه تيدير 21 عام، 22 عام، هذا في راسو مغربي، هذا في راسو مغربي. حنا ما كنقصوش من المغربيات ديالو، ولكن 21 عام هذا في راسو راه مغربي، عاد اختار المغرب. امتى غيتحقق؟ امتى غيكون عنده داك الحلم الافريقي، الحلم ديال ال championnat d'Afrique في دماغه؟ امتى؟ نهار غيجي غيعطي 100%. دابا يمكن باقي. والظلم، الظلم اللي كاين في اللائحه، صعيب دير شي حاجة بالظلم. كاينين لعابه ما خاصهمش يكونوا في المنتخب وكاينين لعابه خاصهم يكونوا في المنتخب. ملي كيكون الظلم صعيب دير championnat بالظلم. اما المنتخب اللي كنشجعو حنا هاد ال5 سنين هو المغرب ديال المحليين. الحمد لله، الحمد لله، فرحنا مع بجوج كؤوس ديال افريقيا، كاس افريقيا في 2020 2021 وكاس افريقيا في 2025 وكاس العرب 4K او التعليق شوالي و 4K، تفرجنا في 4K. ما كنحتاجوش هذيك الرياضية ارضية لا جبلية لا ما كاينش، 4K في beIN تفرجنا فيه، فرحنا معاه. المهم خلينا ما نسبقوش الاحداث، ما تعرفش يطرا، ما تعرفش يطرا. غير هو بالقراءة كنظن ان ما غيطرا والو، هو نفس الفيلم غيتعاود، la baleine السيكينة، الحوت العما في الظلمه، نفس الاغنية غتعاود، نفس الاغنية كتبان لي غتعاود. وكن كنظن اننا كنا كنتجهوا نحو هذا الفيديو. اما مسامحك في الدنيا ولا في الاخرة، حشومه عليك والله العظيم. المهم ما تنساوش الدراري، الا عجبكم هذا الفيديو ديروا like و comment وكلشي، ديروا كلشي و subscribe حتى هي. حتى الفيديو الجاي.